نصلحوا الاخطاء نتاعنا ونداركوا رواحنا في الماتشات اللي مازالونا. يظل لي ممكن العامل نتاع الميدان وعامل نتاع الفريق المنافس كيفاش لعب لنا ممكن قلقونا شويه. دونك كاو ذيك هي الكره. الميتون الاول يظل لي فما 5 6 اوكازيون ضاعوا. صحيح يظهر لي كي تضيع مع جمعيات كيما الاولمبي الباجي معنا تلعب في بلادها وفي تيران كيما تيران باجي تضيع ديزوكازيون في الميتون الاول صحيح باش تصعب عليك المباراه وزيد ليكيب ادفيرس ياخذ ثقه اكثر بروحه. هلا غالب اليوم الريسيت ما كانتش موجوده. تجي كوره ولا اثنين في المقابله هذه لازم تسجلهم. جاونا نحن بونت الاول بونت الثاني ضيعناهم. هذيك هي الكوره. تصور معناتها ما خسرنا حتى شيء. الكلوب افريكان كيف معناتها عملت ماتش نول. ان شاء الله peut-être ربي عندنا المقابله الجايه ان شاء الله باش نحاولوا نفوزوا بها. Une déception parce qu'il y a deux types de matchs nuls. Il y a le match nul où on peut être déçu comme aujourd'hui où je pense qu'on a été nettement supérieur à l'équipe adverse qui a eu beaucoup de mérite à tenir sur le match. Et puis il y a des 0-0 où on n'a pas d'occasion. Nous malheureusement on est déçus parce qu'on est dans le cas d'un match nul où on peut avoir des regrets vis-à-vis du nombre d'occasions qu'on